L'analyse المالية للماتش بتاع دوري كاس ابطال افريقيا. وشكون عنده التليفون ذو حاطط فيه، ما نعرفش كيف. التليفون شكون؟ Bon, السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bon, peut-être الوقت اللي ربحنا 2-0 سانشاين في نيجيريا، قلت لبرشا ناس انه c'est une très bonne équipe. ناس، برشا ناس ne m'ont pas cru، قالوا l'adversaire انه ضعيف في المتناول. شفنا ال parcours اللي عملته سانشاين، معناها احنا بركة ربحناها deux fois غادي وهنا. l'Étoile عملت معها match nul، ربحت شلف مرتين، donc c'est un gros morceau، ça ne va pas être facile باش مع اللي باش يطيح معاه في ال demi-finale، soit مازيمبي soit مازيمبي soit الاهلي. ايه تولي. زيد. زايد هذا زايد. يكون غير زيد. سكروا وكهو سكر. سي منظر مش هذاك، مش هذاك. Test. Test، رجعوا هذاك. Donc match نتاع اليوم كيما كنا نستناو فيه، ça a été très difficile. Tout d'abord معناها نشكر برشا معناها tous les responsables نتاع الحي الاولمبي هنا والمنزه على الخدمة اللي قاموا بها، خاطر الجمعة التالي، 8 ايام التالي، انا je visite tout le temps معناها ال gazon اللي باش نلعبوا فيه، terrain pratiquement impraticable. عملوا معناها عمل جبار برشا باش l'état تاع ال pelouse تشوفوها كيما هي تو. ماهيش excellente، وهما معناها قصوا على الخدمة باش خلانا احنا نلعبوا، خاطر المنزل معناها مازال ما حضرش، وهذا كيف كيف، donc بارك الله فيهم. كما قلت، ال match a été difficile، la pelouse nous a pas facilité la tâche. احنا نحبوا نلعبوا معناها كرة سريعة برشا وفي القاع، malgré l'absence de trois cadres نعتبرهم في l'Espérance، à savoir خالد شمام، مجدي تراوي، كريم العوادي. Les autres معناها les autres joueurs n'ont pas démérité. فرحان برشا، c'est notre معناها cinquième victoire consécutive، c'est très important، c'est la première معناها بالنسبة je pense un club africain، بالنسبة ل l'Espérance في تاريخها في ال Champions League، ça c'est très important. ان شاء الله on va continuer avec une sixième victoire في الجزائر، ولو كما قلت في ال point de presse قبل الماتش انه je vais faire l'impasse على ماتش الشلف، خاطر جاي في وقت صعيب برشا بالنسبة لنا. انا ملاعبية معناها سبعة ملاعبية ماشيين l'équipe nationale، خمسة معناها l'équipe nationale tunisienne، plus يانيك، plus اليسون عفول. ما يرجعونا كان كما قلت معناها la veille du match نتاع حملوف. Ça va être très difficile pour moi معناها de préparer le match نتاع حملوف qui est important، qui est difficile aussi. Donc بعد le 14 ماتش ça va être très difficile. هذاك علاش معناها فما حاجة أخرى il faut qu'on la prendre en considération، les avertissements. عندي خمسة ملاعبية عندهم un avertissement، donc ceux هذوك من توا باش يرتاحوا. Bon، خليل بالطبيعة خاطر ما ي récupéra pas من هنا الوقت. شكون الاخرين؟ يجي معز، واللي معز، خالد المولي وحسين ربيع، هذوما معناها وسامح البربري sûr معناها مش باش يكونوا في l'équipe rentrante في الشلف، ولو معناها peut-être j'aurai besoin d'eux خاطر ما عنديش le nombre nécessaire في القائمة نتاع ال Champions League. تفضل. Merci. Attends, تفضلوا، شكون عنده سؤال؟ سي نبيل، باش نرجع لك من الاخر بالكل، علاش طبعا ذكرت انه تقريبا فما ست ملاعبيه عندهم انذار، علاش اليوم ما حاولتوش معناتها باش تفصل كيف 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 كيف؟ لا. اخطر تولي. تولي اخطر. Double. En cas de récidive ينجم ياخذ في l'aller ورقة. تاع ال demi-finale ورقه، وفي ال retour في ال demi-finale on n'est pas à l'abri وقت يولي يرتاح deux matchs، خاطر يولي معناها récidive. كيما اليوم شفتوا معناها الاهلي احمد فتحي ما لعبش على الحكاية هذه خاطر عنده افيرتيسمون. هو خذا ارتاح déjà مره، وكان خذا افيرتيسمون مرة اخرى يولي il rate معناها deux matchs، فهمت؟ C'est pour ça donc je préfère نرتاحهم وما ياخذوش اليوم خير من اللي. معناها ياخذوا، خاطر تعرف surtout هذا مشترك، معناها c'est des défenseurs، des pivots. Les deux pivots نتاعي ماخذين افيرتيسمونات، مجدي تراوري déjà ارتاح، plus وليد، plus معناها سامح الدربالي ومعز، presque défense كلها عندها. شفت اليوم مازامبي؟ Oui. Rapide برشا ظهروا لك، شكون يساعدنا خير يمشي تماشي هكذا مع ال jeunes تاع l'Espérance؟ والله à ce stade-là معناها دكتور، on n'a pas de préférence et on ne doit pas faire de préférence. كما قلت مرة أخرى في ال point de presse، أنه توا l'Espérance tenant du titre، l'adversaire هو اللي يخاف منا، l'adversaire هو اللي يحتقرنا. تجي الأهلي، تجي مازامبي، أنت معناها dans tous les cas de figure tu vas éliminer un، إن شاء الله قدرة ربي في ال demi-finale tu vas rencontrer l'autre. ولو معناها sincèrement نقول لكم مش تعب برشا سانشاين، l'adversaire اللي باش يلعب ضدها. نقول حسب ما ريت اليوم انا، مع خروج تشيلسي تربح facilement، pas facilement، mais تنجم تربح مازامبي وتكمل الاولانيه. Donc demi-finale، نظن demi-finale باش تكون معناها Espérance اهلي ومازامبي سانشاين، حسب ماتشات اليوم، حسب ما ريت اليوم. ولو معناها بدري il a tout fait pour éviter l'Espérance، mais malheureusement c'est comme ça. Mais احنا on peut pas et on doit pas faire de préférence، خاطر لازم يمشي هكا ولا هكا باش تلعب. Indépendamment من اللي باش يلعب لنا، سي نبيل، شكون تراه اقوى؟ تشيلسي خرجت officiellement. اي، تشيلسي خرجت، هذاك علاش قلت انا مازامبي معناها. 10 عليه. Non. مازال مازال. راهو ربحت الاهلي. اي، تصور انت تشيلسي تربح مازامبي، تشيلسي تربح مازامبي و nul تعمل الاهلي مع الزمالك، تولي هي 11. تطلع الأولى. تو ils sont à 10 10، فهمت؟ Donc الماتش الاخراني ça va compter. شكون تراه اقوى indépendamment من احنا نختاروا ولا ما نختاروش؟ انا مازامبي عجبتني من الاول، من les premiers matchs، ولو ما خسر الماتش، خسرت الماتش معناها الاولانيين واحد، mais c'est une bonne équipe، c'est une bonne équipe. اما je dis sincèrement l'Espérance خير منها actuellement، mais il faut confirmer ça sur le terrain. حتى الاهلي c'est une très très bonne équipe، bien structurée، خير من عملاوي برشا، bien organisée. اليوم bon، il a été obligé de changer la conception tactique نتاعو. حسام البدري لعب بثلاثة في l'axe، ça a été fatal en deuxième mi-temps، خاطر عملوا des fautes individuelles، ومن بعد معناها وقت اللي حبوا يخرجوا من المناطق الخلفية نتاعهم، الاخرين عندهم deux joueurs، معناها deux attaquants d'exception qui peuvent faire la différence à n'importe quel moment. نجموش نقولوا le fait de courir deux lièvres à la fois en un laps de temps aussi court بالنسبة للاولاد نتاعنا، Champions League ou championnat qui est devenu un peu plus serré risque de perturber un tant soit peu la concentration des joueurs. لا، توا معناها الحمد لله اللي اليوم معناها on a confirmé notre leadership في ال groupe هذا. توا on doit se concentrer totalement على ال championnat، c'est pour ça qu'on va faire l'impasse على الماتش نتاع الشيخ. عندنا اربع ماتشات، خمسة احنا مازلنا. On va jouer le 11، le 20، le 23، le 26 et le 30. Donc le 11 عندنا حملوف، le 20 المرسى، le 23 Yebes، le 26 Derby و le 30 Stade Tunisien. Demi-finale. شهر كامل. لا، demi-finale تجي معناها tout de suite بعد la fin. Coach, donc on va se focaliser uniquement sur le championnat. Uniquement sur le championnat. Mais là, tout en pensant، خاطر en même temps l'équipe تكون حاضرة على ال rythme نتاع ال Champions League. Ça c'est important. سي نبيل، اليوم ماتش équilibré بالنسبة لي، اول مرة في المسابقة الافريقيه، كيفاش تحكم على الجزء مطلوب نقدر نتحدث فيهم من المقابلة القادمه؟ صعيب، شيخ ما pas démérité، دخل ولو معناها 10 minutes اللي لعبهم، معناها الشيء اللي قلت له عملوا، قص برشا كورة، عطانا l'équilibre milieu terrain، نقصت الخطورة نتاع شانشاين surtout في الكرات العالية هذيك، قص برشا كورة في وسط ال terrain. Des délais pris، c'était un changement tactique اكثر منه اي شيء. الوقت وفاه وقتها، ما نجمش نحكم عليه. باش نقول لك نحضر، bon، je peux les utiliser معناها les quatre étrangers نتاعنا في ال Champions League، mais في ال championnat عندي un quota de trois joueurs que je ne peux pas dépasser. بالنسبة لي انا معناها la priorité معروفه. شاكر الزويغي باش تستعملوا اكثر en tant que pivot، ولا خاطر juste تراوي مضروب وكريم العواضي فما possibilité باش تستعملوا في l'axe؟ فما possibilité نستعملوا في زوج بلايص، معناها في l'axe je peux. ثلاثة في l'axe ونحط deux ailiers carrément، معناها ينجموا يخدموا خدمتهم كما يلزم، اي وليد اي محمد بن منصور وشاكر، surtout que معناها actuellement محمد est en super forme، il mérite d'être titulaire.